فايز بيك، بعد إذنك تفضل لبسهم المحابس. Yine de sen ve ben gibi güneşle. كونوا على قد هالوعد يلي قطعتوه على حالكم. بالنسبة لهالموضوع كون مطمن فايز بيك، ونحن رح نضل نحب بعض. الله يسعدك عمو ويسعدها. دقيقة شوي. شبك؟ المقص هاد كتير منيح ما هيك؟ Var derinlerde, hala saklı gözlerinde, dokunursa kalbine. الله يبعث لكم ايام حلوه. Bizi yakan yollar, zamanlar, hep sana koşan, varsın olsun kötülükler dünlere kalan. ماجد ماني مصدقة لهلا والله، قلي إنه نحن مو بحلم. صدقي حبيبتي، هلا ما بقى في مانع قدام ارتباطنا. الكل بدهم يعرفوا إني مخطوبة إلك من هالخاتم. بدي توعديني شو ما صار ما تشلحي. نحن ما لبسنا هالخاتم لنشلحه من إيدينا. ايه طبعا، والله حاسس كل اللي بهالحياة مبسوطين مثلي. المهم أنا وياك ماسكين إيدين بعض ومو هاممنا حدا. هلا بس اطمنت وارتاح قلبي. أنا كمان حبيبي. ايه ما خلصنا حكي لسه، بدك ابعت لك أخي فايز لحتى يجيبه؟ طيب عمتي يلا رح فوت. بشوفك. بشوفك. هاتي عنك عمتي لو سمحتي. لا يا روحي، المهم انت تضلي مبسوطة، أنا باخدهم. عن جد أنا كتير مبسوطة اليوم والله. بدي أتشكرك على كل شيء والله لا يحرمني منك. أنا اللي بهمني تكوني مبسوطة وسعيدة. أنت أغلى شيء عندي حبيبتي. بدي فوت أحكي مع فخرية. شو مبسوطة؟ معلوم مبسوطة. ايه وهاد لمين اللي بإيدك؟ اللي بده يصير من نصيبي. إيه خلص بقى ناريمان، مو فهمتي علي؟ ناريمان وأخيراً موضوعك أنت وماجد انحل. فخرية حاسة حالي مولودة اليوم. بتعرف ما حدا مبسوط مثلي. والله بعرف، وانت قضيتي حياتك كلها دايرة بالك على بنتي وما قصرتي معها. بنتك هي بنتي. ماجد والله شب على أصله، يعني هذا اللي رح يسعد بنتك، وأهله جماعة كلهم ذوق، والأهم من كل هالشي بنتك رايدته وبتحبه. ليك يا أختي، من لما ولدت كنت حريص على أني أكون معها بكل وقت، ولما بلشت تكبر صرت خاف، لأنه بعرف أنه رح يجي هاليوم ورح تبعد عني وتروح. إن شاء الله بتشوف أحفادك يا فايز. مثل ما قال المثل، مو أغلى من الولد إلا ولد الولد. حبيبي. حياتي بعدك نايمة؟ أنا بالشغل من الصبح. ماجد من وقت ما تركتني وأنا عم حاول إني نام. يا حبيبتي والله هذا أحلى شعور، وما رح كون مرتاح لشوفك ببيتي عن قريب نايمة جنبي. لهلا أنا مو مصدقة والله، يعني عم خاف يكون حلم وأصحى منه ولاقي حالي مو مخطوبة. حبيبتي لشو هالأوهام؟ صرنا مخطوبين لبعض وبدنا نضل طول العمر مع بعض. أنا كتير بحبك. يلا عجلي هلا، في مليون قصة، لسه بدنا نختار فستان العرس. ماجد بس أنا في عندي فستان كتير حلو، كان لأمي خلت لي إياه مشان ألبسه. ما بقى لي كلام، أكيد هذا رأيك. عن جد بموت فيك روحي. كمان أنا بموت فيكي. يا عاصي قوم يلا مشان تفطر معنا. سامعني وما بدك تقوم مو؟ أنا بحبها لهالمخلوقة، وحضرتك هاي القصة ما كنتي تستوعبيها. شو أعمل؟ شو ما رح تقولي ما رح أسمع. أنا حياتي ما رح تكون إلا جنب ناريمان حبي، عم تفهمي؟ لا كتير تتعبي، أنت بحياتي ما إلك وجود. يا ريت لو سمحتي تروحي من هون، أنا مو فاضي بنوم. قلت لك مالك وجود بحياتي. برأيك رح تكون الرابح دايماً؟ هلأ صار وقت تعدوا للعشرة ورح تشوفوا.